الروايات والقصص نشوفها بكل مكان، بالتاريخ، بالكتب السماوية، بالنصوص الأدبية، بالكرتونات، بالأفلام. الإنسان طبيعته فضولي ويحب القصص، ولذلك رواية القصص هي أفضل أداة ممكن نستخدمها حتى نوصل فكرة، مشاعر أو رسالة معينة. وأشهر طريقة لرواية القصص بهالزمن هي الأفلام. أنا محمد حسان، وبهذا الفيديو راح أسولف لكم عن التصوير السينمائي وعن مبادئ وأساسيات نستخدمها بصناعة الأفلام، مثل الإعداد، زوايا التصوير، حركة الكاميرا، الانتقالات وهندسة الصوت. النقاط اللي راح نسولف عنها راح تفيد كل واحد يحب يصور فيديو، إن كان صانع محتوى، فلوجر، رحالة، أي شيء. فهذا هو محتوى الفيديو. بس قبل ما نبلش أريد أشوفكم فيلم قصير صورته بالتعاون مع شركة سوني وصديقي إبراهيم الرفيعي. صناعة الأفلام مجال كبير وبهواية أقسام يدرسوها بالجامعات أساتذة وأكاديميين، بس بهذا الفيديو ما راح أحكي بتسلسل أكاديمي، راح أسولف لكم عن جزئيات من كل قسم، وإذا عجبتكم جزئية معينة تقدرون تدورون عليها بكل تفاصيلها. أي فيلم أو فيديو تشوفوه قبل ما يتصور ويتمنتج يبلش بفكرة أو قصة معينة. فكرة أو قصة الفيلم هي الحجر الأساس اللي نبني فوقها هيكل الفيلم.
اللقطات، الالوان، حركه الكاميرا، الموسيقى، كل شيء ينبني على اساس قصه الفيلم مالتكم. اكو هوايه اساليب وطرق لكتابه القصص، بس اغلب القصص اللي نشوفها هي عباره عن شخص يحاول ينجز او يغير شيء، وكانه دا يحاول ينتقل من النقطه الف الى النقطه باء، وخلال مسيرته هاي يمر بعقبات ومطبات. القرارات والخطوات اللي ياخذها هذا الشخص حتى يوصل للهدف هي اللي تصنع القصه. خلال الفيلم وحسب الاحداث واللقطات، المشاهد راح تكون بداخله اسئله. انت كصانع افلام لازم دائما تفكر شنو الاسئله اللي تريد تكونها بداخل المشاهد، وشلون راح تنطي اجوبه هاي الاسئله، وهل راح تترك سؤال مفتوح بدون جواب لو لا. القصه اول شيء راح نكتبها، ونص القصه الادبي اللي راح يطلع ويانا ما راح نقدر راسا نعتمده وننتقل لمرحله التصوير. القصه لازم اول شيء نحولها لسيناريو او نص سينمائي، وهاي الخطوه نسويها حتى يكون واضح بالضبط شنو المشاهد واللقطات اللي نحتاج نصورها حتى نكمل الفيلم او نصنع الفيلم. مثلا اذا نص يقول عاد في الذاكره الى الماضي بينما يبحث في اغراضه القديمه ثم وجد الكاميرا، بالنص السينمائي لازم نكتب بالضبط شنو اللقطات اللي راح نصورها وشنو رده فعل الشخصيه بحيث نوصل المشاعر اللي نريد نوصلها للمشاهد. القصه، السيناريو، الستوري بورد، المود بورد وهواي شغلات ثانيه نشتغل عليها ونعتمدها بمرحله الاعداد والتخطيط قبل ما نبلش التصوير. مرحلة الإعداد هي أطول وأهم مرحلة بصناعة الأفلام. بمرحلة الإعداد ما عدا تحضير القصة والسيناريو والستوري بورد، نسوي مود بورد نخلي بيه كل العناصر البصرية اللي ممكن تساعدنا حتى نخلق ثيم معين للفيلم. احنا بهذا الفيلم القصير اللي شفتوه سوينا مود بورد واستخدمناه كدليل نرجع له لما نريد نختار ألوان العناصر اللي استخدمناها بالتصوير وألوان الصورة النهائية وأماكن التصوير. مع العلم أماكن التصوير اللي خليناها بالمود بورد ما استخدمناها بالتصوير، وهسه أقول لكم ليش. بمرحلة الإعداد والتحضير حتى نتأكد كل شيء راح يمشي حسب الخطة، لازم نطلع نستكشف أماكن التصوير، نشوف ظروف المكان والإضاءة وناخذ صور حتى نقدر نكمل باقي مراحل الإعداد. لما طلعنا شفنا الأماكن اللي كان عاجبنا نصور بيها، طلعت الظروف بيها ما تساعد، منطقة مفتوحة والهواء بيها عالي مزعج بالتصوير، والخلفية توقعناها تكون أحلى من هيك. شوفوا بمرحلة الإعداد نحضر قوائم باللقطات اللي نريد نصورها وعدة التصوير اللي نحتاجها والإضاءة والفريق وكل شيء، ونحاول قد ما نقدر أنه نتوقع المشاكل اللي ممكن تطلع ويانا ونتجنبها. ولكن خلوا ببالكم أنه تقريبا ماكو أي مشروع إنتاج يمشي بالضبط حسب الخطة بدون ما تصير بيه أي مشاكل، مستحيل. بالفيديو القصير اللي سويناه ورا ما اختارينا مكان التصوير وجربنا الإضاءة واعتمدنا المكان، بيوم التصوير صار عندنا مشكلة بالتصاريح واضطرينا انه ندور مكان ثاني نكمل بيه باقي اللقطات. بالفترة اللي كنا ندور بيها مكان ثاني صار عندنا خلل ميكانيكي بالسيارة اللي نصور بيها، لذلك اضطرينا نسوي لها صيانة بنص فترة التصوير. واحدة من المشاكل اللي واجهتنا خلال التصوير هي انه واحدة من العدسات الأساسية اللي مخططين انه نستخدمها خربت، بطلت تشتغل، وهواية صارت ويانا عرقلات أخرتنا. بس هنا احتمال تسألون زين ليش بدنا نسوي هالخطط والترتيب إذا بكل الأحوال راح تطلع لنا مشاكل؟ هسه أقول لكم ليش، وركزوا بهاي النقطة. لأنه كان عندنا خطة منظمة ودا نمشي عليها، لما طلعت هاي المشاكل أثرت وعرقلتنا، بس قدرنا نعالجها ونكمل بسهولة. لكن لو ما عندنا خطة كان أي مشكلة صغيرة تصير ويانا ممكن تخرب كل الإنتاج. وهذا الشيء ينطبق على أي مشروع بالدنيا، مو بس على صناعة الأفلام. الإعداد والتخطيط أهم مرحلة بأي مشروع، وأنا مسؤول عن كلامي. القاعدة رقم 1 بصناعة الأفلام هي الكونتينيوتي، الاستمرارية. الفيلم وأي مقطع فيديو هو عبارة عن مشاهد، وكل مشهد عبارة عن لقطات، وحتى المشاهد يندمج وما يتشتت لازم يكون اكو استمرارية وتناغم بين هاي اللقطات وبين المشاهد. الاستمرارية تكون بالألوان، بالإضاءة، بالأدوات المستخدمة، بالملابس، بزاوية التصوير، بالصوت، بكل شيء. مثلا بهاي اللقطات لو كانت الألوان مختلفة كانت تشتت المشاهد وكان ضيع التسلسل الزمني للأحداث. ولازم ننتبه على السكرين دايركشن أو اتجاه حركة الأجسام داخل الإطار وعلى قاعدة 180. مثلا هنا سيارة جاية من يمين الإطار ورايحة باتجاه اليسار، إذا اللقطة اللي وراها السيارة دخلت من يسار الإطار إلى اليمين راح يصير عندنا خلل. إذا لاحظ وقت قطع اللقطة الأولى ويا اللقطة الثانية لعب دور كبير. مثل ما قلنا المشاهد عبارة عن لقطات مربوطة واحدة ويا الثانية، الانتقال بين لقطة ولقطة نسميه ترانزيشن أو انتقال. الانتقالات موضوع كبير وأكو انتقالات معقدة وأكو هواي انتقالات كلاسيكية بسيطة. بالفيلم القصير اللي سويناه أغلب الانتقالات اللي استخدمناها انتقالات بسيطة. هاي الانتقالة نسميها كات تو اكشن، واللي هي الانتقالة اللي تصير لما يكون اكو حركة معينة او اكشن معين، بحيث الانتقال بين اللقطات يكون اثناء الحركة. هنا بهاي الانتقالة اخر اطار من اللقطة الاولى هو شاشة سوداء، واول اطار من اللقطة اللي وراها همينه شاشة سوداء. هنا استخدمت انتقالة اسمها جامب كات، واللي هي انه نقطع نفس اللقطة اكثر من مرة، وهاي الانتقالة تنطي المشاهد شعور كأنه مشينا بالوقت اللي قدام، وانه الشغلة بدها تصير قدامهم اخذت وقت اكثر ما هو مبين بالشاشة. هواي ناس عندهم فضول يعرفون شلون اللقطة نفسها تبين كأنه لقطة سينمائية من فيلم،
وليش مقاطع الفيديو اللي نصورها ما تكون مثل لقطات السينما. اكو ناس تقول ابعاد الاطار تلعب دور وتخلي اللقطه سينمائيه، واكو ناس تقول تلوين المقاطع هو اللي يخليها سينمائيه، واكو يقولون طريقه حركه الكاميرا هي اللي تخليها سينمائيه، واكو يقولون الاضاءه، واكو يقولون زاويه التصوير وترتيب العناصر بالفريم، واكو يقولون عمق الصوره والخلفيه والعزل، واكو يقولون الاصوات والموسيقى. اعتقد انه ماكو شيء معين يخلي المقطع سينمائي، انما كل هاي الشغلات اللي ذكرناها لما تجتمع سويه تنطي طابع سينمائي. وحتى تكون دائما لقطاتكم جميله، فكروا بالفيديو كانه صوره، صورة. حتى نطلع صورة حلوة لازم تكون الإضاءة مرتبة، الألوان مرتبة، زوايا التصوير، ترتيب العناصر داخل الصورة كلها حلوة. ونفس الشيء الفيديو، لما نعتني بكل هاي الأمور اللي ذكرناها راح تطلع وياكم هواي لقطات حلوة وبيها طابع سينمائي. وهنا انتبهوا لشغلة، وهاي الشغلة هواي تصير ويا المبتدئين. لما تطلع وياكم لقطات حلوة مو شرط تخلوها كلها بالفيلم مالتكم، مرات هقا ما عجبتكم اللقطة اللي طلعت وياكم بالتصوير تقولون لازم أخليها بالفيلم طالعة حلوة، بس هاي اللقطة إذا طويلة أو ما تخدم القصة راح تخرب الفيلم كله. مثل ما قلنا قبل شوية، المشاهد انتم اللي تخلقون الأسئلة اللي تيجي بباله لما يشوف الفيلم مالتكم. لذلك هاي اللقطات الحلوة إذا خليتوها بدون سبب، المشاهد ما راح يفتهم إنه هاي اللقطات حلوة وخليتوها بس ما لها علاقة بالستوري، مجرد خليتوها لأنه طالعة حلوة. راح تعطوا المسج غلط. مرات نصور مقاطع وما تكون أساسية، تكون ثانوية، بس تخدم القصة وتخلي المشاهد يعيش بنفس الأجواء اللي تمر بها الشخصية. وحتى نضيف بهارات أكثر ونخلي شوية تشويق ومصداقية. لما اجى الشخص يشغل السيارة ما اشتغلت وياه أول مرة، وهذا الشيء طبيعي يصير لما تكون سيارة متروكة أو قديمة أو كلاسيكية. هذا المشهد مع أنه قصير، بس المشاهد بهاي ال10 ثواني راح تكون بداخله أسئلة. شنو هسه ما راح تشتغل سيارة؟ ايش راح يسوي هسه؟ راح تشتغل مرة ثانية لو لا؟ يشتغل. وبهذا المشهد كان اكو لقطات لتعابير وجه الشخصية. هاي تعابير الوجه هي اللي تخلي المشاهد يفتهم الشخص ايش دا يحس بالضبط. هواي اكو طرق لتحريك الكاميرا بصناعة الافلام، مرات الحركة تكون سلسة ومرات تكون بيها طاقة. سرعة حركة الكاميرا هم تلعب دور، ونادرا ما تكون الكاميرا ثابتة بالافلام الا اذا كان اكو شيء يتحرك بداخل الاطار. وحتى نقدر نصور حركة سلسة نحتاج نستخدم ادوات مثل دولي، مانع اهتزاز، كرين، روبوت وغيرها. مرات نخلي الحركة تكون بطيئة وسلسة حتى يحس المشاهد بالبيئة اللي داير مداير الشخصية، ومرات نخليها بطيئة وسلسة حتى نركز على عنصر معين بالفريم، ومرات نخلي حركة الكاميرا بها ارتجاجات وطاقة أكثر حتى نحاكي حركة الشخصية والمشاهد يحس نفسه واقف بصف الشخص ودا يشوف من نفس المنظور. وهنا نلاحظ أنه زاوية التصوير هي اللي خلتنا نختار حركة الكاميرا. التنوع بزوايا التصوير مهم لعدة أسباب. زوايا التصوير المختلفة راح تنطي أكثر من منظور واحد للمشاهد، بحيث راح يقدر يفتهم ويتخيل المشهد كامل. الزوايا المختلفة ممكن توصل مشاعر مختلفة، والمشهد يكون ممتع بصريا أكثر للمشاهد، ويصير عندنا مرونة أكثر بالمونتاج لما يكون عندنا زوايا مختلفة. لما نقول زوايا التصوير نقصد شغلتين أساسيات. أول شيء مجال الرؤية أو قياس اللقطة، يعني بعد وقرب الكاميرا من الحدث، بحيث يكون عندنا لقطة واسعة، يكون عندنا لقطة متوسطة، يكون عندنا لقطة قريبة، وتدرجات اللي بيناتهم. وعادة نغير العدسات لما نغير مجال الرؤية، بحيث نستخدم عدسات تقريب للقطات القريبة وعدسات واسعة للقطات الواسعة. والشغلة الثانية الأساسية بزاوية التصوير هي مكان الكاميرا بالنسبة للحدث أو الشخصية. وهنا ممكن تكون الكاميرا بمستوى العين، ممكن تكون بزاوية مرتفعة، ممكن تكون بزاوية منخفضة، أو ممكن تكون فوق الكتف، أو ممكن تكون منظور الشخص. واكيد اكو بعد زوايا تصوير مختلفة، بس اللي ذكرناها هي اشهر زوايا مستخدمة بصناعة الافلام. الزاوية الواسعة عادة نستخدمها حتى نخلي المشاهد يتعرف على البيئة اللي داير مداير الحدث، والزاوية المتوسطة حتى نقرب المشاهد اكثر من الحدث ونخليه يركز على الشيء اللي دا يصير، والزاوية القريبة حتى نقرب المشاهد اكثر من الشخصية او الحدث بحيث يندمج اكثر ويا تعابير وجه الشخص ويفتهم مشاعره. الزاوية المنخفضة تبين انه الشخصية بمكان قوة وثقة، والزاوية العالية تبين الشخصية بمكان ضعف وضياع. زاوية فوق الكتف تخلي المشاهد يحس كأنه واقف بصف الشخصية ودا يشوف من نفس المنظور، وهاي الزاوية نستخدمها حتى نخلي المشاهد يعيش نفس الشعور اللي دا تعيشه الشخصية. كل زاوية نستخدمها حتى نوصل مشاعر معينة وبالتالي نروي قصة الفيلم بطريقة أحسن. هذا كان جزء بسيط من أنواع واستخدامات زوايا التصوير، بس أهم شيء نكون عرفنا ليش كل مشهد عبارة عن أكثر من لقطة وليش كل لقطة مأخوذة من زاوية مختلفة. طبعا أكثر خطأ يسوون المبتدئين هو أنهم يصورون مشاهد حوارات بين شخصين من زاوية واحدة. هذا الخطأ يخلي المشاهد بعيد عن الشخصيات ويحس بالملل. لذلك نشوف بالأفلام يكون أكو أكثر من زاوية بالمشاهد مع الحوارات حتى المشاهد ما يمل وتوصله كل المشاعر بشكل أفضل. بس مثل ما قلنا بالبداية، لما نصور هيك مشاهد لازم نراعي الاستمرارية حتى لا يتشتت المشاهد، ولازم نعرف بالضبط وين تكون الشخصيات داخل الإطار ونحافظ على قاعدة 180.
الفيلم عبارة عن صورة وصوت، ولذلك الصوت هو نص الفيلم ومرات أكثر. ومثل ما اهتمينا بكل تفاصيل الصورة لازم نهتم بتفاصيل الصوت. الصوت في الأفلام يكون عادة عدة طبقات واحدة فوق الأخ، وأنا عادة لما أشتغل على مشروع معين أقسم هاي الطبقات إلى 3 مجموعات: الحكي، المؤثرات الصوتية، والموسيقى. المؤثرات الصوتية أشمل بها كل الأصوات اللي مفروض تكون بالمشهد، أصوات الخلفية والمحيط، صوت الأشياء اللي تتحرك، صوت الأشياء اللي تتفاعل وياها الشخصية، والأصوات اللي تطلع بسبب حركة الشخصية مثل صوت احتكاك اليد، صوت المشي. نحسب حساب كل شغلة ممكن تطلع صوت، حتى لو صوت خفيف بسيط. مرات نضيف تفاصيل صغيرة، حتى شوية نضيف بهارات ونكمل المشهد. مثلا هنا ضفت صوت الذبان، وهنا ضفت صوت صندوق السيارة، مع انه الصندوق ما طالع باللقطة، بس حتى يصير اكو استمرارية والمشاهد يربط التسلسل الزمني للأحداث. كل مقطع صوت يكون به خصائص مثل مستوى ارتفاع وانخفاض الصوت، اتجاه الصوت، ذبذبات الصوت. عادة نعدل هاي الخصائص حتى نحاكي الصوت الواقعي للمشهد. مثلا بهاي اللقطة لما تكون سيارة بعيدة يكون صوت الأغنية ناصي، ولما تقترب السيارة يعلى صوت الأغنية. السيارة تمشي من اليمين لليسار، وحتى يطلع الصوت واقعي أكثر خليت الصوت ينتقل ويا حركة السيارة من اليمين لليسار. طبعا حتى تسمعون انتقال الصوت من اليمين لليسار بوضوح لازم تكونون تسمعون هذا الفيديو بهيدسيت أو على ساوند سيستم مرتب. ذبذبات الصوت همينا نعدلها ونضيف مؤثرات على مقاطع الصوت حتى تحاكي الواقع. أغلب الأصوات اللي حوالينا والأغاني تكون عبارة عن مجموعة من الذبذبات العالية، المتوسطة، والواطية. بس الصوت طبيعته لما ينتقل بالفراغ الذبذبات الواطية تتلاشى أسرع من الذبذبات العالية. مثلا هنا لما كان مكان الكاميرا بعيد عن السيارة خليت ذبذبات الأغنية العالية واضحة، وقللت صوت الذبذبات الواطية حتى أحاكي طبيعة انتقال الصوت بالفراغ. وراح نلاحظ انه لما انتقلت الكاميرا وصارت قريبة من مصدر الصوت رجع الصوت واضح بكل ذبذباته. هاي التفاصيل صحيح يراد لها وقت وجهد، بس هي هاي التفاصيل الصغيرة هي اللي راح تخلي لقطاتكم اقرب للواقع. بالنسبة للموسيقى اللي بالخلفية هدفها الاساسي هو انه توصل المشاعر اللي نريد نوصلها للمشاهد. اسمع. لقيتها. لاحظت شلون صعدت طاقة الموسيقى ويا اللقطة وتعابير وجه الشخصية؟ الموسيقى تلعب دور كبير بموضوع المشاعر، فلازم نعرف شو وقت نختار الموسيقى الحزينة، الغامضة، الحماسية وغيرها. الموسيقى مفروض تخلي الفيلم أجمل، بس إذا اختارينا الموسيقى الغلط راح تخرب لنا كل الفيلم. إذا لاحظت موضوع إيصال المشاعر للمشاهد لعب دور كبير بكل قسم من الأقسام اللي حكينا عليها. الإنسان كائن عاطفي، يفرح، يتونس، يفتخر، يقلق، ينحرج، يخاف، يزعل، يعصب، ينتقم، يحتقر، يشمئز، يمل، يحزن، يكتئب، يندم، يشتاق، يتعاطف، يحن ويحب. الحياة خليط من هواي مشاعر، والأفلام همين. هذا كان موضوع الفيديو، مقدمة وسوالف بصناعة الأفلام والصورة السينمائية. أنا محمد حسان، وأشوفكم فرصة ثانية.